حاولوا اغتياله والتخلص منه مرة بالسم، ومرة بإطلاق الرصاص عليه، ولكنه بدا محصن ضد الموت. إنه الشيطان راسبوتين كما أطلقوا عليه في روسيا. ولد الراهب الروسي غريغوري راسبوتين في عام 1869 في سيبيريا، وظهرت لديه في طفولته رؤى مستمرة عن القوى الإلهية وقدرات الشفاء الخارقة، وكان يستطيع أن يشفي حصانا بمجرد لمسه. اكتسب في مراهقته اسم راسبوتين، وتعني الفاجر بسبب علاقاته الفاضحة، وكانت النساء تتعلق به وتتجه إليه بمجرد نظرة ثاقبة من عينيه. حتى الرجال ما كان لهم القدرة على مواجهته والتحديق في عينيه طويلا. في سن 30 أصبح زوجا وأبا ل4 أطفال، وكان مولعا بالشرب وسرقة الجياد، وترك قريته وأصبح مسافرا جوالا في أنحاء روسيا وخارجها. وبعد أن اتهم بسرقة حصان، هرب إلى أحد الأديرة وحصل على صفة الرهبنة. في إحدى المناسبات أعلن راسبوتين أن السيدة العذراء ظهرت له، وأمرته أن يتوجه إلى العائلة الملكية في روسيا لتقديم المساعدة. ثم توجه إلى العائلة الملكية وكون شبكة ضخمة من الأصدقاء والمعارف من الطبقات العليا، حتى اعتبروه في موسكو مرشدا روحي أو رجل مقدس، وساعده في ذلك سحر شخصيته وقوتها، حتى أن الإمبراطورة استعانت به في تخفيف الألم عن ابنها وريث العرش إثر مرض سيلان الدم، وبالفعل نجح في ذلك. وبمجرد أن أثبت راسبوتين قوته الخارقة، أصبح مستشار الإمبراطورة وأمين إصرارها، وكلما زاد نفوذه زاد أعدائه، خصوصا أنه اشتهر عنه أنه كان يعيش حياة السكر والعربدة خارج القصر الملكي، حتى أن 2 من الرهبان أنصاره فيما مضى أصبح على اقتناع تام من أنه تجسيد حي للشيطان وحاول قتله، ولكنه نجا منهما. وأبلغ الإمبراطور والذي قرر نفيهما، لكنهما استطاع تحريض إحدى النساء على قتله، وبالفعل هاجمته بسكين، لكنه نجا أيضا وأصبح أكثر قوة مما مضى، حتى أنه بات باستطاعته تعيين وإقالة الوزراء. وبعد كل هذه السلطة وأثناء الحرب العالمية الأولى، أصبح اللوم كله يقع على كتف راسبوتين بسبب الأوضاع السيئة للبلاد، لدرجة أن مدينة سان بطرسبرغ أصبحت تلقب بمدينة الشيطان. تعد قصة التآمر لاغتياله في 16 من ديسمبر عام 1916 من القصص المليئة بالإثارة، حيث تآمر عليه مجموعة من أعدائه ودعوه إلى قصر مويكا، بحجة أن إيرينا التي يشاع عنها أنها أجمل امرأة في سان بطرسبرغ تريد مقابلته، وقبل راسبوتين الدعوة. وأثناء انتظاره قدم رجل له طعام وخمر مدسوس بهما سم يكفي لقتل 5 رجال. والغريب أنه بعد أن أكل وشرب ظهر وكأنه محصن ضد السم، فأخرج أحد الأمراء مسدسه وأطلق النار على راسبوتين. وقد كان من دبر هذا الاغتيال هم بعض أمراء العائلة المالكة، فخرجوا جميعا بعد إطلاق النار وغادروا المكان. لكن أحد الأمراء تذكر أنه نسي معطفه، فعاد ليأخذه وقرر أن يفحص الجثة مرة أخرى، فإذا بالشيطان يفتح عينيه ويطبق على رقبة الأمير بيديه، فصرخ الأمير حتى سمعه باقي الأمراء بالخارج، فأسرعوا إليه وأطلقوا 3 أعيرة نارية أخرى على راسبوتين، وقيدوه بالحبال وقرروا إلقاء جسده في نهر نيفا. ومن العجيب أنه بعد اكتشاف الجثة بعد يومين، دل التشريح على أن راسبوتين كان ما زال حيا عندما ألقي به في النهر، وأن سبب موته الحقيقي هو الغرق وليس الرصاصات أو السم. الأعجب من هذا كله أن راسبوتين قبل قتله بأيام في ديسمبر عام 1916 كتب خطابا للقيصر يتنبأ فيه بقتله وعن قتلته المحتملين، وكتب يقول: إذا قتلني أقاربك فلن يبقى أي فرد من عائلتك حيا لأكثر من 2 عام، ولا أي شخص من أولادك أو أقاربك، فسوف يقتلهم الشعب الروسي. سأقتل، لم يعد لي وجود في هذه الحياة. وهذا ما حدث بالفعل، حيث أن بعد مقتل راسبوتين أعدم قيصر روسيا وعائلته على يد الثوار البلشفيين، وصدقت نبوءة راسبوتين. القصة حقيقية تماما كما ذكرها التاريخ الروسي. إذا عجبتكم الحلقة، لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب ومشاركتنا آرائكم في التعليقات.